اتفضلي جلالتك. حلاوتك انت يا ابو تبغ معفن يا حلو. ملعون ابوها شغلانه. معلش لسه. انت فاكر عيد ميلاد اللي فات؟ ما انت كنت لابس ايه؟ ايه الدنيا ايه؟ طمني يابا. حلوه سالكه. شد حلوه. خد بالك مليانه خشب. مكتومه بس ايه حلوه في يا عالدنيا. انتوا بتعملوا ايه؟ ايه ده؟ ايه يا اختي مالك؟ ايه يا اختي؟ ايه يا حبيبي؟ تعالي روح إيه بتعمل ايه بقى؟ ايه ده؟ معلش جلاله الملكه مسلخه بس معلش. حطي تلج ولا زيت ما تزيناش. معلش يا حبيبتي لسه اول يوم في المملكه. يا جماعه انا جات لي اشاره في الاربيز. ايه ده جاتك بدري ليه؟ جات لي بدري ايه؟ جات لي اشاره في الاربيز. بيقولوا على ايه الهكسوس داخل وسط البلد من شارع عماد الدين. استخبى ورا المقطم هنا. لا مقطم ايه يا عم؟ اجري يا عم. ايه يا اكرم؟ هما تعمل ايه ده؟ بتعملي ايه انت؟ بلديه جت. بلديه جايه؟ يخرب بيتي دي ضفدعه ماشيه. ده شوف ماشيه كده. ما انا بقول لك الملكه مسلخه ما حدش صدقني. ايه ده؟ اكرومي. عزه. ايه ده؟ ايه يا حبيبتي؟ عزه مين يا روح؟ دي عزه الونش. يا ولا انت بتدلعها لي كمان. بص عليك يا ونش. بقى انا هدلع الونش وانا متجوز المقاولين العرب. عبيط. ايوه كده. امال ايه ده؟ حته معده فيكي. لا يفتح عليك. محملها رمل لكن انت المكاتب كلها والفلوس كلها يا حبيبتي. امال ايه مين دي يا اكرم؟ معرفهاش. ايه ده؟ انت ازاي مش عارفني يا اكرومي؟ يا تكرامي. ايه ازاي مش عارفها؟ ما ترد. معرفهاش يا روح قلبي. اعرفها منين؟ انا واكرومي كنا اصحاب وجيران وزمايل من واحنا في ثالثه ابتدائي. ايه ده؟ انت بتخوني من وانت في ثالثه ابتدائي اصلا؟ لا قصدها يعني احنا كنا اخوات وفركشنا. ايه هو انا هبله قدامك؟ يعني ايه اخوات وفركشنا؟ ايوه يعني كان اخوات عيال صغيره يعني. قصده يقول لك ان احنا كنا حبايب وسيبنا بعض. مين دي يا اكرومي؟ انت اللي مين يا حبيبتي؟ دي كرومي. انا عزه الونش. انا اميره مقطوره. حلاوتك يا ابو الروافع انت يا حلو. ايه ده؟ في ايه الاشكال دي؟ ايه الاخبار؟ ايه ده انت لبستين فرعوني. ايه ده؟ انت تعرفها يا رمضان؟ عزه الونش كانت معانا في المدرسه، كانت زميله اكرم. ايه عزه الونش وكانت ايه ده؟ يعني فعلا انت بتخوني يا بيه؟ اخونك ايه يا حبيبتي؟ بس وجايه النهارده في اتجوزنا؟ ده انا والله ما شايفها واقف وراكي يا حبيبتي. اوعى انا عايزه اقعد لوحدي. يا اميره يا اميره ابعدي عني يا ست. انتوا جايين تخربوا بيتي يا رمضان. انت مجنون؟ جاي تقول ايه يا ونش؟ في ايه يا رمضان؟ حرام عليك. انا اروح ورا مراتك. سيبك من اروح ورا مراتي. معلش يا عزه، اصل هي مراته ايه يعني عصبيه شويه. انا مش مصدقه يا رمضان ينسى حب الطفوله. اكرومي ينسى حب الطفوله ازاي؟ حب الطفوله ايه؟ كنتوا في ثالثه ابتدائي يعني من 40 سنه، اكيد نسي 500 حاجه يعني. المهم النهارده عيد جوازهم وكده انت بوظت الدنيا، لازم نصالحهم على بعض. ماشي يا رمضان، انا هاجي على نفسي وادوس على قلبي وكرامتي وهعمل اللي انت عايزه عشان خاطرك انت بس يا رمضان.